ان شاء الله هنتكلم مع بعض عن درس اسمه الكيمياء الفيزيائيه. وطبعا احنا اتفقنا قبل كده ان الكيمياء الفيزيائيه لازم اعرفها بدلاله حاجه اسمها وحده القياس. في جمله مشهوره جدا بنحب نقولها ان الكيمياء الفيزيائيه اي كيمياء فيزيائيه بدون وحده قياس ليس لها معنى. يعني ايه الجمله دي؟ يعني لما نقول مثلا دلوقتي مساحه الفصل ده، مساحه الفصل ده 20 واسكت، لا لازم اقول يا جماعه 20 ايه؟ 20 متر مربع، 20 متر مربع. متر مربع دي وحده قياس المساحه. لما اقول كده ان انا جريت مسافه 500 وسكت، انت فهمت ايه من الجمله دي؟ ما فهمتش حاجه. لازم اقول يا جماعه وحده قياس. هل انت جريت مثلا 500 كيلو ولا 500 سم ولا 500 متر؟ يبقى لازم نقول وحده القياس. فاحنا الدرس بتاعنا هنتعلم ازاي نعرف ايه الكميات الفيزيائيه بتاعتنا ووحدات القياس بتاعتها. في الاول كده لازم نفهم ان الكميات الفيزيائيه نوعين، كميات فيزيائيه قياسيه وكميات فيزيائيه متجهه. قياسيه ومتجهه. طب تعالوا مع بعض نشوف يعني ايه كميه فيزيائيه قياسيه. كميه فيزيائيه قياسيه يلزم لتعريفها تعريفا تاما معرفه حاجتين. ايه هما الحاجتين دول؟ المقدار ووحده القياس. المقدار ووحده القياس. يعني ندي مثال. يعني لما نقول مثلا طول الباب ده 2 متر، طول الباب ده 2 متر، 2 متر يعني يا شباب الاثنين ده المقدار اللي هو القيمه، والمتر اللي هو وحده قياس الطول. يبقى الطول يا جماعه من الكميات الفيزيائيه ايه؟ القياسيه. مقدارها او وحده قياسها. لازم الشباب زي ما اتفقنا عشان اعرف اي كميه فيزيائيه قياسيه تعريف شامل تعريف تام لازم اعرف المقدار. المقدار هو القيمه ووحده القياس. تعالوا ندي امثله. مثلا مثال الطول. الطول ده كميه فيزيائيه قياسيه. انا بقول ان انا طولي 170 سم. 170 سم. ال 170 ده المقدار. السنتي ده وحده قياس الطول، وحده من وحدات قياس الطول. لما اقول مثلا دلوقتي الكتله، تعال نشوف الكتله. انا امبارح اشتريت 2 كيلو جرام تفاح، 2 كيلو تفاح. 2 ده المقدار اللي هو القيمه، والكتله وحدتها الكيلو جرام، تمام؟ يبقى دي كميه فيزيائيه قياسيه. زي مثلا لما اقول الحجم. حجم الفصل ده نقول مثلا 60 متر مكعب، 60 متر مكعب. 60 جايه اللي هي القيمه او المقدار، والمتر المكعب ده وحده قياس الحجم. زي ما اقول كده ان انا امبارح نزلت مثلا اسيوط مثلا وركبت عربيه كانت ماشيه بسرعه 100 كم في الساعه. 100 كم في الساعه. ال 100 ده اللي هو المقدار، وكيلو متر في الساعه ده وحده قياس السرعه. واضح جدا يا جماعه ان الكميات الفيزيائيه زي ما بنقول تاني قياسيه. عشان اعرفها هنعيد تاني لازم اعرف المقدار ووحده القياس. زي ايه تاني؟ زي الزمن. الزمن الزمن حلو قوي. لما واحد يقول لك انا قعدت عليك الساعه 7 مساء، 7 مساء، 7 ده المقدار القيمه، ووحده قياس الزمن من وحداته طبعا حاجه اسمها الساعه. طيب كل دي امثله كتيره قوي للكميات القياسيه. ممكن خلي بالك يندرج تحت كلمه الطول اللي هي المسافه، يندرج تحت كلمه الطول اللي هي البعد. واضح جدا يا شباب ان احنا عندنا المسافه هي الطول هي البعد. طيب عايزين بقى نفهم مع بعض الكميه الفيزيائيه المتجهه. الكميه الفيزيائيه المتجهه نفس التعريف هو بس بضيف كلمه هنشوفها دلوقتي. يبقى هي الكميه الفيزيائيه يلزم لتعريفها معرفه ايه؟ مقدارها، تمام، ادي واحده، ووحده قياسها ادي 2، وهنضيف كلمه اسمها الاتجاه. يبقى تاني اي كميه فيزيائيه يا شباب متجهه عشان اعرفها تعريف تاني لازم اعرف 3 كلمات، 3 حاجات. معرفه المقدار اللي هو القيمه الرقم يعني، وحده القياس، واحنا اتفقنا ان اي كميه فيزيائيه بدون وحده قياس ليس لها معنى، والاتجاه. يبقى هنا هنقول ادي مقدارها ووحده قياس ووحده قياسها، دي نقطه مهمه جدا، واخيرا واتجاهها. طب تعالوا ندي امثله.
تعالى ندي امثله زي كده يا جماعه. الازاحه، ركز بقى. الازاحه تختلف عن المسافه بكلمه حاجه اسمها اتجاه. يعني الازاحه عباره عن مسافه بس ليها اتجاه. يعني مثلا واحد يقول ايه؟ يا مستر ده انا حركت الترابيزه مسافه 5 متر من اوضتي للصاله. حلو قوي. كده هو حدد اتجاه، يبقى هو كده عمل حاجه اسمها ايه؟ ازاحه. يبقى هو اضاف على المقدار ووحده قياس، ده اضاف حاجه اسمها اتجاه. تمام. يبقى دي كميه فيزيائيه متجهه. يبقى خلي بالك، يبقى الازاحه زي ما هنشوف بعد شويه عباره عن مسافه بس ليها ايه؟ اتجاه. زي ايه تاني يا جماعه؟ كميات فيزيائيه متجهه زي الوزن. تعالوا نشوف. هو في فرق يا مستر ما بين الكتله والوزن؟ طبعا. الكتله وحدتها الجرام والكيلو جرام والطن، ودي كميه قياسيه، لازم اعرف المقدار ووحده قياس. انا اشتريت 2 كيلو جرام طماطم، تمام، ادي كده كتله، دي كميه قياسيه. طب الوزن بقى، الوزن لما نيجي نعرفه زي ما خدنا في ابتدائي، هو مقدار قوه جذب الارض للجسم. الارض يا شباب بتاثر على كل الاجسام اللي واقعه تحت تاثير جاذبيتها بقوه. القوه دي اسمها قوه الوزن، بتشدها ناحيتها نحو المركز. طب يا ترى الوزن بقى الوحده بتاعته تختلف عن الكتله؟ الوزن وحدته حاجه اسمها نيوتن. ده نسبه العالم طبعا المعروف الانجليزي اسحاق نيوتن اللي اكتشف قوه اسمها قوه الجاذبيه. يبقى الكتله وحدتها الكيلو جرام، الوزن وحدته نيوتن. الكتله خلي بالك كميه قياسيه، مقدار ووحده قياس فقط. هنا الوزن كميه فيزيائيه متجهه، مقدار ووحده قياس واتجاه. دايما يا جماعه وزن الجسم دايما نحو مركز الارض، يبقى فيه اتجاه. يبقى هنا في فرق ما بين الكتله والوزن، خلي بالك. في كلمات كتيره ساعات كتيره الشعب المصري بنغلط فيها ويقول مثلا ايه؟ انا رحت الصيدليه ووزنت نفسي لقيت وزني 100 كيلو. مفيش حاجه يا جماعه اسمها وزن 100 كيلو. الوزن وحدته نيوتن، المفروض اقول كتلتي 100 كيلو. في فرق ما بين الكتله والوزن. طب تعال نشوف حاجه تاني. مثال تاني، حاجه اسمها السرعه المتجهه. ايه ده؟ السرعه المتجهه؟ ده واحد خلي بالك زميلنا في المدرسه هنا جه من القاهره لاسيوط ماشي بسرعه 100 كم في الساعه. واضح هنا واحد زميلنا هنا في المدرسه قال لي يا جماعه ده انا جيت من القاهره لاسيوط كنت ماشي بسرعه 100 كم في الساعه. واضح جدا ان الجمله دي بتدل على حاجه اسمها السرعه المتجهه. الاتجاه اللي هو من القاهره لاسيوط. طب 100 ده القيمه بتاعت السرعه مقدارها، ووحده قياس اللي هي السرعه كيلومتر كل ساعه. زي ايه تاني يا جماعه؟ زي حاجه خدناها الحصه اللي فاتت اسمها العجله. العجله كميه فيزيائيه متجهه، يلزم لتعريفها معرفه 3 كلمات: مقدار ووحده قياس والاتجاه. واضح جدا يا جماعه ان في فرق ما بين السرعه هنا والسرعه هنا. دي سرعه اسمها سرعه قياسيه، تمام، هنشوفها بعد شويه. دي اسمها سرعه متجهه. في فرق ما بين المسافه متر وحدتها متر، والازاحه ودي برضه وحدتها متر، بس دي كميه قياسيه ودي كميه متجهه. تعالوا نشوف الفرق ما بين اول فرق ما بين المسافه والازاحه ونشوف مع بعض الفرق ما بين المسافه والازاحه. المسافه لما نيجي نعرفها هي طول المسار الفعلي الذي يسلكه الجسم من نقطه البدايه الى نقطه النهايه. يعني ايه يا جماعه؟ يعني مثلا اديك مثال. المسافه هنقول تاني هي طول المسار، اكتبها لك اهو، هي طول المسار الفعلي. ونركز في كلمه الفعل الذي يسلكه الجسم من نقطة بداية الحركة إلى نقطة النهاية. من نقطة البداية إلى نقطة النهاية. طب تعال نشوف بقى إيه القصة دي. لو قلنا مثال بسيط جدا إن في عندنا جسم مثلا تحرك من نقطة A، تمام، شمالا إلى النقطة B مسافة مثلا 4 متر. حلو قوي. ويقول لك كده في المسألة
ثم تحرك شرقا. يا جماعه لازم ابقى فاهم الاتجاهات. مسافه 3 متر. تعالوا نسترجع كده الاتجاهات اللي خدناها في ماده الدراسات بهذا الشكل. ايه بقى؟ لما انا بتجه في هذا الاتجاه يبقى ده الشمال. اتجه لاسفل كده ده اتجاه الجنوب. اتجه ناحيه اليمين ده الشرق. اتجه ناحيه الشمال ده الغرب. ده يا جماعه الاتجاهات الاصليه الاربعه. نقول تاني. انا دلوقتي عندنا جسم اتحرك من نقطه ا او من نقطه A شمالا مسافه 4 متر الى النقطه ب. ثم شرقا مسافه الى النقطه C مسافه 3 متر. يقول لك احسب المسافه. المسافه زي ما هنقول تاني تعريفها هي طول المسار الفعلي الذي يسلكه الجسم من نقطه البدايه لنقطه النهايه. فالاول لازم نحدد فين نقطه البدايه. نقطه البدايه اللي هي نقطه A. فين نقطه النهايه اللي هي نقطه C. طول المسار الفعلي يعني الجسم مش المسافه دي كلها شايف زائد المسافه دي كلها. يبقى المسافه هنا بالنسبه لنا ايه بقى؟ بتساوي طول القطعه المستقيمه ا ب اللي هي اي بي مثلا زائد القطعه المستقيمه ب ج. لما تيجي تجمعها ا ب مثلا ب4 زائد النقطه او القطعه المستقيمه ب ج او بي سي دي 3 هيطلع لك ايه؟ 7. اسكت؟ لا طبعا ما ينفعش اسكت لان احنا اتفقنا اي كميه فيزيائيه بدون وحده قياس ليس لها معنى. يبقى لازم اقول 7 متر. تمام. عرفنا معنى كلمه المسافه. طب تعالوا نشوف الازاحه. الازاحه هي عباره عن المسافه بس ليها اتجاه ثابت من نقطه البدايه لنقطه النهايه. المسافه خلي بالك دي كميه قياسيه لكن الازاحه دي كميه متجهه. وعرفنا الفرق ما بين الكميه القياسيه والكميه المتجهه كتعريفات. يبقى الازاحه هي بص بقى هي المسافه المقطوعه في اتجاه ايه؟ ثابت. اتجاه ثابت يعني عباره عن مسافه بس ليها اتجاه من نقطه البدايه الى نقطه النهايه. طيب ايوه ركز بقى في النقطه دي. نقطه بسيطه جدا وسهله قوي. طيب عرفنا ان الازاحه عباره عن مسافه بس ليها ايه؟ اتجاه. يعني الازاحه كميه ايه؟ فيزيائيه متجهه. لما اجي اعرفها او يجيني سؤال عادل ليه يا شباب الازاحه كميه فيزيائيه متجهه؟ هقول له الثلاث كلمات لما يلزم بتعريفها: معرفه المقدار ووحده القياس والاتجاه. طيب مقدار الازاحه بقى شوف بقى مقدار الازاحه هو ايه بقى؟ هو طول اقصر خط مستقيم بين نقطتين. ايه النقطتين دول يا شباب؟ بين نقطة البداية ونقطة النهاية. يبقى الازاحة خلي بالك مسافة ليها اتجاه. مقدار الازاحة طول اقصر خط مستقيم بين نقطة البداية ونقطة النهاية. وهنا بقى تعال نشوفها في المثال بتاعنا. نرجع للمثال بتاعنا. المسألة بتاعتنا ان عندنا جسم اتحرك من نقطة ا اهو او نقطة A نخليها بالعربي عشان خاطر كله ايه؟ يبقى ماشي زي بعضه الى النقطة ب مسافة 4 متر ثم شرقا الى النقطة ج مسافة 3 متر. احسب المسافة والازاحة. المسافة حسبناها طول المسار الفعلي اللي هو ا ب زائد ب ج. طب الازاحة بقى بحسب الازاحة ازاي؟ بشوف بقى بحدد نقطة البداية فين؟ اهي ادي نقطة البداية. فين نقطة النهاية؟ اهي ج. طيب اقصر خط مستقيم خليك فاكر الكلمه دي بين نقطه البدايه ونقطه النهايه. اقصر خط مستقيم يبقى اوصل بقى كاني هعمل عمل اهو بهذا الشكل ما بين نقطه البدايه ونقطه النهايه. طيب واضح جدا ان انت عشان تجيب طول الضلع ا ج ده مثلث قائم ايه؟ الزاويه. ده انا سامع الشباب حلوين اهو بيقولوا ده من نظريه فيثاغورس على طول. يبقى انا عشان اجيب خلي بالك الازاحه هنا هجيبها بنظريه ايه؟ فيثاغورس. يبقى الازاحه اللي هي طول ا ج طول القطعه المستقيمه ا ج. من فيثاغورس بقى زي ما خدنا قبل كده الجذر التربيعي لأ ب تربيع القطعه المستقيمه ا ب تربيع زائد القطعه المستقيمه ب ج تربيع. برافو عليك يا شباب. في ناس هنا صاحيه معايا قالوا يا جماعه دي فيثاغورس على طول مثلث قائم الزاويه. تمام. طب تعالى بقى نحسبها بقى بالورقه والقلم.
القطعة المستقيمة أ ب 4 يبقى 4 أس 2 ده كله ده تحت الجذر زائد القطعة المستقيمة ب ج 3 أس 2 حلو قوي كله ده تحت الجذر. طبعا عملية عملتوها كتير قوي يبقى هيطلع لك 5 متر. طيب 5 متر مقدار والمتر وحدة قياس. انت بتقول ان الازاحه كميه متجهه لازم اعرف 3 حاجات مقدار ووحده قياس واتجاه. طب ايه رايك بقى؟ عايزين نشوف الاتجاه. الاتجاه يا جماعه منتهى البساطه بحط ايدي دايما على نقطه بدايه وبعمل علامه الزائد كده بقلمين. عندك قلمين مثلا او عندك مثلا عصايتين هتحط عصايه كده وعصايه كده اهو. تعال نشوفها كده بطريقه سهله. لو تخيلنا مثلا يا شباب ادي يا جماعه عشان نتعلم نجيب الاتجاه ازاي صح بحط دايما في البدايه عيني على نقطه البدايه وبعمل علامه الزائد على نقطه البدايه. ادي كده انت عملت الاتجاهات الاصليه الاربعه. الاتجاهات الاصليه اربعه. فوق ده شمال، يمين هنا ده شرق، تحت جنوب، هنا الشمال ده غرب بالمنظر ده. يبقى بص بقى الجسم اتحرك اهو لو حطيناها بقى بالظبط الجسم اتحرك في الحته دي. طب ده ايه ده؟ ده شمال. طب ده ايه ده؟ شرق. يبقى الجسم اتحرك في اتجاه الشمال الشرقي. يبقى اكتب له كده خلي بالك 5 متر في اتجاه ايه بقى؟ الشمال الشرقي. صعبه؟ سهله جدا يا جماعه. دايما لما يكون طالب مني اتجاه بحط القلمين بتوعي على نقطه بدايه الحركه واشوف الجسم كان ماشي ازاي وراح فين اهو. يعني مثلا دلوقتي لو كان الجسم ماشي كده اهو في الاتجاه ده يبقى ده اتجاهي برافو. سامع الشباب بيقولوا شمال الغربي. طب لو كان الجسم اتحرك وبقي في الحته دي ده كده اتجاه الجنوب الغربي. لو الجسم اتحرك من نقطه البدايه وبقي في الحته دي يبقى ده في اتجاه الشمال في اتجاه الجنوب الشرقي. تمام؟ طيب في عندنا بقى اسئله 3 اسئله. متى؟ امتى يا جماعه الجسم خلي بالك بيتحرك بحيث المسافه تساوي الازاحه؟ امتى يا شباب المسافه تساوي الازاحه؟ خلي بالك افرض عندي جسم اتحرك من نقطه مثلا A راح في خط مستقيم للنقطه B في اتجاه واحد يبقى هنا بقى المسافه تساوي الازاحه. المسافه هي طول المسار الفعلي. الازاحه هي اقصر خط مستقيم بين نقطه البدايه ونقطه النهايه. يبقى في الحالات دي المسافه بتساوي ايه؟ الازاحه. يبقى كده لما يتحرك الجسم يتحرك الجسم في ايه؟ في خط مستقيم ركز بقى واتجاه ايه؟ ثابت. يعني ما غيرش اتجاه الحركه. زي كده انا من بيتي رحت مدرستي مشيت في خط مستقيم وما غيرتش اتجاه الحركه. طيب امتى بقى يا جماعه المسافه تبقى اكبر من الازاحه؟ ركز بقى في الحته دي. لما الجسم بقى يعمل ايه؟ ده انا سامع الشباب قالوا ده انت في المثال بتاعنا قلت لي المسافه اكبر من الازاحه. المسافه اهو بالارقام ماله 4 زائد 3 7 والازاحه اللي هي طول الوتر ده 5 متر. يبقى هنا المسافه اكبر من الازاحه. يبقى اقول له بقى امتى بقى لما يكون المسافه اكبر من الازاحه؟ لما يتحرك الجسم ايه بقى؟ في خط مستقيم ماشي حلو قوي ويغير اتجاه الحركه. هو غير الجسم هنا اتجاه الحركه زي ما انت شايف. طيب تمام حلو قوي. هل ينفع يا شباب واحد كده يقول يا مستر طب هو ينفع الازاحه تبقى اكبر من المسافه؟ لا يا شباب ما ينفعش. ليه؟ لان الازاحه بص بقى هي طول اقصر خط مستقيم. يبقى استحاله ابدا يجيب لك الازاحه تكون الازاحه اكبر من المسافه. المسافه ممكن تساوي الازاحه. المسافه اكبر من الازاحه لكن ما ينفعش يا حبيبي الازاحه تبقى اكبر من المسافه. طيب في نقطه بقى ثانيه. واحد هيقول متى مقدار الازاحه يساوي 0؟ ركز بقى. ايه رايك بقى؟ الازاحه تساوي 0
يعني طول اقصر خط مستقيم بين نقطه البدايه ونقطه النهايه يساوي صفر. ايه ده؟ ده انا سامع شباب هنا ورا قالوا يا جماعه لما يكون نقطه البدايه هي نفسها نقطه النهايه. معقوله؟ طب ازاي بقى؟ يعني بمنتهى البساطه انا رحت من بيتي رحت المدرسه، ماشي، المسافه هي مساحه. طب افرض انا بقى، انا شيء طبيعي هرجع بيتي ولا هقعد في المدرسه على طول؟ يبقى هرجع تاني لبيتي مره تانيه. يبقى نقطه البدايه هي بيتي ونقطه النهايه هي برضه بيتي. يبقى بمنتهى البساطه مفيش خط مستقيم، ما خلاص ما انت غيرت الاتجاه اهو. في الحالات دي يبقى المساحه هنا تساوي صفر. يبقى اقول له كده بالبنط عريض: عندما يعود الجسم مرة أخرى إلى نقطة بداية الحركة، إلى نقطة إيه؟ بداية الحركة. وهنا دي الحاجات دي مهمة جدا جدا لازم نفهمها. يبقى هنقول تاني الثلاث أسئلة متى. السؤال الأولاني متى المسافة تساوي مساحة؟ على طول لما يمشي الجسم في خط مستقيم واتجاه ثابت. امتى بقى المسافة تبقى أكبر مساحة؟ لما يمشي الجسم في خط مستقيم أو حتى خط منحني ويغير اتجاه الحركة. امتى المساحة تساوي الصفر؟ لما يعود الجسم مرة أخرى لنقطة البداية، لأن كده في الحالة دي نقطة البداية هي نفسها نقطة النهاية. أتمنى النهارده تكونوا استفدتوا من حصة النهارده. حصة النهارده كانت حصة ممتعة، بس طبعا عايزك بقى وأنت قاعد في البيت تبدأ بقى. أتمنى إن شاء الله بإذن ربنا كده إن تكون أنت استمتعت بحصة النهارده. حصة النهارده طبعا بنتكلم فيها عن المسافه والزاحه. ان شاء الله المره الجايه باذن ربنا هنتكلم عن سرعه قياسيه وسرعه متجهه. اعزائي الطلبه والطالبات من مدرسه الشهيد مصطفى كامل الاعداديه المشتركه، كان معكم الاستاذ شرم شوقي معلم خبير ماده العلوم، والاستاذ سيد كامل معد الحلقه والاخصائي الاجتماعي بالمدرسه. اشكركم على حسن المتابعه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.